لعلمك انه ليلي الماضي انتهت، انا بطلت المرة الفوضوية اللي كنت اعرفها، صرت واعية وواثقة من كل خطوة بخطيها. تذكرتون؟ شو؟ انا عم غطي عليك قدام امك وانت دايرة على حل شعرك. خطيب شو عم تعمل؟ عم بحل شيء. نعم؟ لا زدتيها كثير وانا بمنعك. وانا مسافرة. بنات عماتي وبنتي وبنتي وانا. يا مامي ميريتا. فيلم لبناني 3 10 إلا تلت المساء على LBCI وال LDC.